يا ليت وابوه يوم قرر يجيبه رقد من مشيته تعرف انه غلطة العائلة. قال الحمد لله لا جدي اكل حق حد ولا تسجل بجنب الشلة الطايلة، وابي له الحمد ربانا وما مد يد، بالرغم كانت ظروفه طالعة نازلة، وانا احمده حمد لا يحصى ولا له عدد، عايش بجوده ودعوة روحي الفاضلة. جالس احاول اكل للناس كامل سند، لكن معي ناس بيجولي وهي قافلة، اقول لهم ايش ولا ايش ما فيش رد، الناس بتشوفها خضراء وهي قاحلة، ما عاد فيني مساحة للزعل والنكد، قولوا لمن قرر الفرقة عن اشتاق له. حي الله اللي بقى والله مع من بعد، حلفت ما عاد راضي حد ولا جامله. دنيا بتاخذ عطايا الناس من دون رد، نمشي وراها ونعشقها وهي زايلة، والعافية كنز يعرفها عليل الجسد، بس أغلب الناس عن جل النعم غافلة. لا يعجبك يا غبي في الناس كثر العدد، ركز بمن ترتكي في اللحظة القاتلة، لا تنتظر من حدا يبقى على ما وعد، ما تعرف الشخص إلا يوم تحتاج له. الله لا عرفك معنى نفاذ المدد والفزعة اللي تجي من ناس متخاذله. أخرج من الصعب والشدة وقلبي أشد، حافظ دروس الحياة وأيامها كاملة، والغابة اللي بتتمنى سقوط الأسد عتموت داخل تجارب كلها فاشلة. مهما الحياة عاندتني والدبور احتشد، حاسس بأن النهاية باتكون عادلة، والبعض بيشوف لا صحني وكل حسد يضحك بوجهي وانا داري بما داخله. لو حاسدي شد نفسه يا عرب واجتهد، اني بنذكر نجاحاته بدل باطله، والبعض فوقه ثقالة دم تملي بلد فارض وجوده ولو ما حد بيرتاح له، والبعض ما عاد تدرى بنت ولا ولد، يا ليت والاسم ذي سموه يستاهله. يا ليت وابوه يوم قرر يجيبه رقد من مشيته تعرف انه غلطة العائلة. وسلامتكم.